اهلا بكم بنات من جديد في قناه ديالي شارم اورينتال 1. اليوم فيديو سبيسيال اشا لي ديرني اشا اللي شريت اللي درت لي بتي زافير اللي لقيت بغيت نبارطاجي سا معكم. اليوم يمكن غادي ندير جوست اون بارتي ديال لي بيجو، لحقاش انا كنحماق على لي بيجو، كنتسطى على لي بيجو. الناس اللي كيعرفوني كيعرفوا بانني كنبغي لي بيجو. مون ماري بروميير شوز اللي غادي نوريكم هو لو كادو دو مون ماري. ميرسي مون ماري، ميرسي بوكو. باغي يكون عندي ان براسلي بحال هذا. الوغ سو ديرنيي طون يملا اشتي البنات الا بغيتو دي براسلي من هذا النوع هذا جوست باش نوريكم. فوالا سي ان براسلي اللي على شكل جوج ديال لي كور، جوج ديال القليبات ملاصقين كوم سا، واللي كيعطيه انكور ان شارم هاد لو بتي بيجو هاد لو بتي براسلي هو انك كتكتبي فيه برينون ديالك، لو برينون ديال باتو ماري. فيه جوج ديال الحجيرات. ابارامون هاد الحجيرات هادو في لو سيت هما كيعبروا على لا دات دو نيسونس. جا على هاد الشكل هذا. يمكن البنات تكونوا كتعرفوا هاد لو سيت هذا اللي هو مون كوليي برينون، وعندهم دي كوليي مانيفيك. هو انك كيمكن لك ديري لو كوليي بسميتك، صافي دير سميتك في لو كوليي ديالك. باش ما نطولش عليكم بزاف لان كاينين بزاف ما نوريكم، بزاف ديال الحوايج. دونك نبدا من لي بوكل دوغاي. كلشي كيعرف سميه كتموت على لي بوكل دوغاي، ما يمكنلاش ما تشريش لي بوكل دوغاي. الوغ الا كنتو كتذكروا البنات في لي فيديو ديال لي زاشا ديالي اللي سبقوا هضرتكم على لي بوكل دوغاي ديال 13 درهم. الوغ فوالا انكور لقيت لي بوكل ب 13 درهم. دي بوكل من هذا النوع هذا تري جولي كوم بوكل ارجونتي كوم سا. انا شفتهم قلت واو غادي نديهم، ما يمكنش ما نديهمش. فوالا سي تري جولي كوم بوكل، شويه طوالين مي خفافين. اتونسيون البنات خفافين، ما تخافوا حتى من شي حاجه. فوالا مي بروميي بوكل دوغاي. لي بوكل ديالي الثانيين اللي خديت وتا هما ما بعادينش بزاف عليهم، لان صراحه كنت خديت هادو ديجا الاولين، ولكن منين عاوتاني رجعت ولقيت هادو قلت فوالا صراحه هما ما بعادينش بزاف عليهم، مي كوميم سو ديفيرون علاش؟ لانهم طويولين سي سيور، مي زايده فيهم هاد لي بتي بول هكا اللي كاينين، هاد الكويرات الصغيورين اللي مدلين هنايا. هاد لا فورم هادي كوم سا ils sont très jolis aussi. سولمو ان الاخرين كيتخشاو في الودن، فيهم ديك السداده الصغيره، مي هادو هكا كيتركبوا بهذا الشكل هذا. فوالا من هذا النوع هذا، مي ils sont très jolis aussi pour 13 درهم. الوغ ما عرفتش شنو جاني، ولكن حسيت بانني باغيه نشري بزاف لي بوكل ان بتي بو سواري كوم سا افيك لي زيستراس. كنحماق على الحجر على بحال هاد النوع هادو حتى هما سو تري جولي كوم بوكل. نقرب لكم شويش باش تشوفوا. فوالا سي فريمون دي بوكل تري جولي حتى هما ب 13 درهم. الوغ بوركوا با، علاش لي ما نشريوش دي بوكل بحال هكا و توجور سا سيرفي. دائما يمكننا نحتاجوهم، علاش لا؟ فوالا وغادي تشوفوهم بزاف عندي في دي لوك دو ماكياج دو كوافور. غادي تشوفوا بزاف لي بوكل من هذا النوع هذا، سورتو بور لي لوك دو سواري. جو تروف هادو اللي عندهم لي زيستراس هكا ترو بوكل اوسي. اللي كيف ما كتعرفوا البنات هاد لا طوندونس هادي ديال ليفير هذا 2013 كان لو بوردو في الحوايج، لو بوردو في لي بوت في لي بوتين. الوغ هي شفت هاد لا كولور بوردو قلت الوغ سونيا شري لو بوردو حتى هو. فوالا سي تري جولي كوم بوكل اوسي. فيهم هاد الحجيرات هادو، فيهم هاد شويه د لارجونتي هنايا. سو تري جولي 13 درهم، با شير دو تو. فوالا انكور ما بعدتش بزاف على هاد الموديل هذا، ولقيت دوطخ. ما يمكنناش نلبسو غير البوردو، نلبسو اوسي دوطخ كولور، لان واخا تنبغيو نشوفو شويه على طوندونس وهادي، مي دائما تنقلبوا على لي كولور اللي كيجيونا اللي كيواتيونا. محمق على لو فير شي حاجه في الدم عندي.
لي لونتين في لو فير، لي بيجو في لو فير، حوايج في لو فير، الساك ديال السبور ديالي في لو فير. جوست انني كنقلب هاد مؤخرا كنقلب على دي بوت بلا كسبور ديكونتراكتي يكونوا في لو فير. مي ان جولي فير با نيمبورط لوكيل. كاين دي فير فلاشي كوم سا فير بوم صراحه نو سورتو بور لا سيزون. فوالا الوغ لقيت ميم بريسك ميم اون فير مي انا شفتهم عجبوني حمقوني، ولكن سي ما سور كي ملا بايي اختي خلصاتهم، بما انها كتعرفني مجنونه على لو فير الوغ خلصاتهم ليا. سي ان كادو دو ما سور. ميرسي مريم. فوالا شابين ils sont très jolis très jolis très jolis. بنات راه ما تنشريش هذه بوكل دوغاي، خصني نوريكم شنو كاين. بعض المرات تنشري الحاجه وتندخل مخبعه في الدار لحقاش تيقولوا لي ما تتساليش نتيا. ما يمكنلكش تسالي مين تلقاي شي حويلات بحال هكا ب 13 درهم. علاش غتسالي؟ اش غنساليو؟ شريو فو سو فير بليزير. بوكل اللي هما تري جولي تري مينيون كوم بوكل كيحمقوا. ما كاينش اللي ما كيشوفهمش وما كيبغيش ياخذهم ليا، مي ما عطاهم حتى شي حد. لقيتهم في بيك ديو هما على شكل هاد لي ليفر كوم سا لا بوش اون روج. وشريتهم بالمناسبه كنت دايزه حدا بيك ديل وخديتهم. كانوا اون فيت كانوا ب 20 درهم 20 درهم. ماشي توج 20 درهم سي سور. لقيت لو سولد الوغ ولاو ب 10 درهم 50 موان 50%. الوغ شريتهم. كان اون فيت سان فالونتان وشريتهم خديتهم. encore un collier, mais cette fois c'est un cadeau aussi de une de mes clientes. cadeau على هذا الشكل هذا لو كوليي. جيت باش نوريكم لو كوليي كيفاش داير على شكل ان كور قليب. هاد لا سيزون كلها ديال القليبات. فوالا في هاد لي زيستراس كوم سا وبطبيعه الحال مع لي بتيت بوكل ديالو. c'est très joli comme couleur, c'est un bleu. Merci, c'est très joli. Et aussi c'était un cadeau. كان دي بوكل من هذا النوع هذا sont très jolis aussi. انا جو trouve هاد لي بوكل هذا من هذا النوع ça fait un style oriental. Le blanc comme ça c'est très joli aussi comme boucle. J'ai adoré, vraiment j'ai adoré. حمقوني بزاف. alors باش نبقى aussi في لي بيجو اللي خديت ou qui sont pas chers du tout. alors c'était هاد الخاتم هذا c'est très joli comme bague. نديرو في صبعي جوست باش نوريكم. فوالا فيه effet l'effet léopard وكان رخيص. ما عرفتش حيت كنشري من عنده بزاف لي بوكل ديال 13 درهم الوغ خلى لي هذا جوست ب 10 درهم ب 10 دراهم. واش trouvé très joli. alors j'ai pas hésité خديته tout de suite خديته. c'est très joli comme bague. encore un autre bague اللي تا هو ما بغيتش نمشي بلا ما ناخذو. هو très simple on dirait de l'argent mais هو ماشي de l'argent c'est un métal comme ça mais c'est très joli comme bague. نديرو في صبعي باش يبان. واللي خديته تا هو ب 10 درهم. ب 10 درهم ما يمكنش ما ناخذش دي باك بحال هكا. c'est très joli comme bague. فوالا بنات انا بعدا عجبني بزاف نخليه في صبعي. فوالا اي ان براسلي اوسي براسلي في لو طون فير كيف ما قلت لكم قبيله. لو فير واو لو فير الوغ مي لي بتي ديتاي اللي كاينين هنايا اكثر واللي زادوا حمقوني وقلت واو ما يمكنش ما ناخذوش. هو انه لو فير مع une autre couleur. c'est un violet foncé comme ça. c'est très joli comme bracelet. alors pour 13 dirhams. البنات خاصكم جوست تقلبوا وتشوفوا تدوروا وتشوفوا في السوق شنو كاين بزاف ديال الحوايج. عندنا حنايا المدينه القديمه فيها قد السوق معروفه كتلقاو فيها كلشي كتلقاو. الا جيتوا البنات لمكناس مرحبا بكم دوزوا لقد السوق كتلقاو فيها كلشي. الحوايج داكشي البلدي ديالنا التقليدي القندورات التكاشط المضام الشراب بحال المدينه القديمه ديال فاس. الوغ حتى حنايا كتلقاو عندنا في مكناس هكاك بحال داك الشكل وكتلقاو كلشي. الوغ خاص جوست يكونوا لي سو. فوالا بيجو بحال هكا ب 13 درهم. شفت ان بوندو كوم سا بوندو شوفو سي تري جولي في هذا لو مارون هذا في هذا الستيل هذا تيجي غزال في الشعر.
pourquoi pas. Ou juste parfois, c'est sûr, c'est un accessoire pour les cheveux. Mais parfois, c'est une تديريه باش تجمعي pour dégager les cheveux, باش ديري المكياج. Et ça, خديته ب 10 درهم. ايوا قولوا لي علاش اللي ما ناخذش 10 درهم. وعندي بزاف من هاد لي بوندو هادو. مي هذا كان الاخر اللي شريت. انا مازال في لي بيجو. Alors, une de mes abonnées, اللي هضرت لي على كريستيان لاي. Vraiment, هاد la marque هادي اسبانيول. عندهم des choses magnifiques comme bijoux, comme maquillage. C'est sûr que c'est pas donné, mais quand même j'ai pas hésité باش ناخذ جوج ديال لي براسلي. يمكن بعد غادي تكون une surprise aussi pour les bracelets, ما نقول حتى حاجه عليها دابا, mais juste نوريكم. Alors c'était ça. La boîte هكا دايره et le bracelet خديت هاد لو براسلي من هاد النوع هذا داير 90 درهم 90 درهم هكا الخميسه ارجونتي وفيه هاد الخيوطه هادو هكا في لو نوار. البنات شوفوا هاد لا ماركه ديال كريستيان لاي غادي تلقاو فيها شي حويجات مانيفيك سور, شي حويجات اللي ما يمكنلكش تلقايهم عاوتاني. الوغ لوطر بواط اوسي كان فيها حتى هو ان براسلي واو surtout les couleurs هكا عقيقات فيهم بزاف ديال لي كولور. وهذا le motif هذا une à bien, ouais. J'ai pas hésité. Par contre celui-là ça coûte encore plus, c'est 130 ou 140, ouais c'est ça. Alors c'était mes deux produits ديال Christian Lai. c'est sûr غادي يكونوا بزاف ديال لي برودوي ديال Christian Lai au prochain temps, لأنها صراحة une marque غزالة وفيها لي بيجو مانيفيك. نتمنى ان مي بيجو يكونوا عجبوكم et que c'est toujours un plaisir pour les yeux البنات, وتاخذوا une idée شنو يمكن نلقاو. بيزو, نتلاقاو في d'autres فيديو ان شاء الله. باي باي بنات.